سلام برانسيسا، لاباس عليك؟ وعليكم السلام. علاش كضحكي؟ كنضحك وصافي. قلة الادب وصافي. هادي ما علينا، بغيت نسولك علاش كتستغلي الظرافه ديال راجلك؟ كديري فيه ما بغيتي مسكين. لا لا، هو ما عندوش مشكل نضربو. ياك اعماد؟ وكتضحك اصاحبي، مالك اصاحبي على حالتك؟ المغاربة كاملين عارفين ظروفك، ما تخليهاش تستغلك. يمكن لك تبدي المشوار ديالك بوحدك بلا بها، كلشي متعاطف معاك. عماد داوي معاك ديال بصح، اصلا هذاك البرنامج تجمعوا فيه غير الديوتيين، انت باقي صغير ما عارف والو. ان شاء الله غفور رحيم. من الاحسن سير بحالك وسمح في هذاك البرنامج، ما احترماتكش ما عندك ما دير بها. وانت ا برينسيسا اللي تيقات راسها برينسيسا، ما حشمتي ما راعيتي، هادشي غير قدام الكاميرا، وراه خاصك تعاودي تفكري في التصرفات ديالك دابا. يعلم الله شنو كديري ليه مسكين في الدار. كنضربو. قليله التربيه. انا اللي مسالي راسي داوي معاكم، ضيع وقتي في هاد التفاهات اللي ما عندها حتى معنى ولا هدف واضح. يلا رولي عليا من هنا. نصيحة للشباب، وياكم تديو عيالاتكم لهذاك البرنامج، راه كيتجمعوا فيه غير شمايت، كيضيعوا وقتهم وكيضحكوا على راسهم بلا فايده. ردوا بالكم مزيان. هاد الهضرة كنقولها للرجال اللي عندهم غير على عيالاتكم، واللي ما عجباتوش هضرتي ولا تقلق ماشي راجل.